بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين في تحليل خاص قبل المواجهة المنتظرة التي تجمع بين المنتخب الجزائري والمنتخب الأرجنتيني. في لقاء يجمع بين منتخب الأرجنتيني في لقاء يجمع بين منتخب يملك تاريخا كبيرا في كرة القدم الإفريقية، ومنتخب عالمي صنع اسمه بين كبار المنتخبات. قبل الحديث عن مباراة 2026 سنعود قليلا إلى تاريخ المواجهات بين المنتخبين، حيث إن اللقاءات بين الجزائر والأرجنتين ليست كثيرة، لكنها دائما تحمل قيمة خاصة لأنها تجمع بين مدرستين كرويتين. ومن أبرز المواجهات التي جمعت المنتخبين اللقاء الودي الذي أقيم سنة 2007، عندما التقى المنتخب الجزائري مع المنتخب الأرجنتيني في مباراة هجومية ومثيرة انتهت بفوز الأرجنتين ب4 أهداف مقابل 3. تلك المواجهة بقيت في ذاكرة الجماهير بسبب المستوى الكبير والأهداف الكثيرة والندية التي ظهرت بين المنتخبين طوال دقائق المباراة. في ذلك الوقت كان المنتخب الجزائري يضم مجموعة من اللاعبين الذين تركوا بصمتهم في تاريخ الكرة الجزائرية، مثل رفيق صيفي، يزيد منصوري، نذير بالحاج، وعنتر يحيى، وغيرهم من الأسماء التي دافعت عن ألوان المنتخب وقدمت الكثير لكرة القدم الجزائرية. أما المنتخب الأرجنتيني فقد كان يضم هو الآخر مجموعة من النجوم الذين يمثلون قوة الكرة الأرجنتينية، منتخب يعتمد على المهارة الفردية، السرعة والقدرة على صناعة الفارق في اللحظات الحاسمة. واليوم مع حلول سنة 2026 تعود المواجهة بين الجزائر والأرجنتين بجيل جديد وطموحات جديدة. المنتخب الجزائري يدخل اللقاء بمجموعة من اللاعبين الذين يجمعون بين الخبرة والشباب، ويبحث عن تقديم أداء قوي أمام منافس من أعلى مستوى. ومن أبرز اللاعبي المنتخب الجزائري نجد رياض محرز، اللاعب صاحب الخبرة الكبيرة في الملاعب الأوروبية، والذي يتميز بالمهارة والقدرة على صناعة الفرص وتغيير مجريات المباراة بلمسة واحدة. كما نجد إسماعيل بن ناصر، أحد أهم عناصر خط الوسط، بفضل قدرته على التحكم في اللعب والربط بين الخطوط، إضافة إلى مجموعة من اللاعبين الشباب الذين يمثلون مستقبل المنتخب الجزائري. ففي مثل هذه المواجهات الكبيرة لا يكون الفوز مرتبطا فقط بالأسماء الموجودة على أرضية الملعب، بل أيضا بالتركيز، الانضباط التكتيكي، والقدرة على استغلال التفاصيل الصغيرة التي قد تحسم المباراة في أي لحظة. المنتخب الجزائري يعرف أن مواجهة منتخب بحجم الأرجنتين تحتاج إلى شخصية قوية، دفاع منظم، وجرأة في الهجوم عندما تتاح الفرصة. فالمباريات أمام المنتخبات الكبرى تمنح اللاعبين دافعا إضافيا لإظهار قدراتهم وكتابة لحظات جديدة في تاريخ المنتخب. أما المنتخب الأرجنتيني فهو يدرك بدوره أن احترام المنافس هو الطريق لتحقيق الفوز، لأن المنتخب الجزائري يمتلك لاعبين قادرين على خلق الخطورة إذا وجدوا المساحات المناسبة. لذلك ستكون المواجهة أيضا صراعا بين الخبرة العالمية والرغبة في إثبات الذات. الجماهير ستكون على موعد مع مباراة تجمع بين تاريخ طويل لكرة القدم الأرجنتينية وطموح منتخب جزائري يريد تقديم مستوى يليق باسمه وتاريخه. فمثل هذه اللقاءات لا تلعب فقط من أجل النتيجة، بل من أجل صناعة الذكريات وإظهار قيمة كرة القدم عندما تجمع بين ثقافات مختلفة. وفي النهاية تبقى كل التوقعات مفتوحة، لأن كرة القدم لا تعترف إلا بما يحدث داخل المستطيل الأخضر. قد تكون لحظة فردية من لاعب موهوب، أو قرار تكتيكي ناجح، أو تركيز كبير في اللحظات الحاسمة، هي التي تصنع الفارق بين المنتخبين. إذا نحن أمام مواجهة منتظرة بين الجزائر والأرجنتين، مباراة تجمع بين الحماس، التاريخ، والنجوم، وكل محبي كرة القدم ينتظرون صافرة البداية لمعرفة من سيكون قادرا على فرض كلمته في هذه القمة الكروية.